مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ان شاء الله راكم مهنيين. ça va الحمد لله. اليوم جيتكم بوصفة لسان تاع البقري شطيطحة. نبداو بسم الله على بركة الله. هنا عندي لسان تاع البقري، نحطو يتغلى ونعاود نولي لكم. هنا هاوليك شوفوا، بعد ما حطيته يتغلى هاوليك درتو كامل هكذا يتغلى باش تنحالو هاد القشرة الفوقانيه. ندير معاه سنينات تاع الثوم هكذا وزوج وريقات تاع الرند ونخليه يتغلى، ومن بعد نوري لكم الطريقة كيفاش طيبوه. هنا ما نديرش الملح parce que هنا شوفوا بعد ما غليته، شوفوا كيفاش تنحى القشرة ديالو وحدها هكذا. شوف، خليه يبرد، نحيلو كامل القشرة ونوري لكم الطريقة تاع الطياب. نحيت له القشرة وقطعته. les épices اللي نديرهم معاه: الثوم، الكمون، فلفل كحل العكري، مغرفه طماطم مصبره، الملح، الحميصه والزيت. نبداو بسم الله. نحكم la cocotte، toujours نعاود نرجعو في هنا. نحكم la cocotte، ندير فيها هذاك اللسان، نزيد عليها توم هذيك اللي كنت رحيتها، ونزيد لها الزيت، الدرسه bien sûr، فلفل كحل، ونزيد عليها les épices، فلفل كحل، الكمون والعكري هكذا. نحطهم يتقلاو غير شوية، نزيد عليهم الملح parce que déjà كي غليتو بلا ملح هكذا. نحطهم يتقلاو. هنا بعد ما تقلى هكذا نمرق، ندير له طماطم مصبره ونزيد له الحميصه. هنا بعد ما مرقت، درت طماطم مصبره وحميصه، نغلق له حتى يزيد يطيب ونوريه لكم في صحن التقديم ان شاء الله. هنا بعد ما طابت، شوفوا كيفاش جات، vraiment جات la sauce ما شاء الله. شهيتكم في الجنة ان شاء الله، ونتمنى تجربوه تعطوني رايكم. صحة عشاكم، سلام.